Salut à tous, bienvenue sur notre chaîne Péché Mignon. اليوم ان شاء الله نديرو une recette très facile تاع لي ميلفاي يجو بزاف بنان خير من تاع برا. pour cela لازم لنا une pâte feuilletée اللي كنا درناها ensemble. نخلي لكم لو لين تاعها تحت لا فيديو. نحكموا لا pâte feuilletée تاعنا نفتحوها رقيقه على حساب السنيوه اللي عندكم. بون لا pâte feuilletée انا كنت درت لها 300 غرام تاع لا فارين، 250 غرام تاع لا مارغارين دو فeuilletage اللي كنت قطعتها اون دي، ودير لها تقريبا نص كاس تاع الماء ومغرفه تاع الخل وين بانسيت سال، ونخلطو كلش ونديرو لي طور سامبل. مور ما نحلوها نحكمو بون هذا البابي كويسون اللي يجي قد السنيوه تاعي. كما قلت لكم نقطعوا لا بات فيتي على حساب البابي كويسون تاعنا. هاد لي شوت ما نرموهمش ومن بعد نطموهم ونعاودو نخدمو بهم دي زوريات ولا عاودو واش تحبوا. هاني تندي لا بات فيتي، نكون درت بابي كويسون تحت السنيوه ونحط لا بات فيتي تاعنا. برك كي نطمو لا بات فيتي هايليك لا ميثود كيفاش نطموها باش يقعد لنا الفيتاج ما يكسراش. ما تقدروا تعاودوا تستعملوها نورمال. هاي لاباط ما حطيتها فوق السنيوه، نزيد فوقها نتقبها، عفوا نتقبوها كامل باش ما تتنفخناش، ونزيد نحط فوقها بابي كويسون واحد اخر، ونزيد نحط سنيوه وندخلوها للفوق طيب على 180 دوغري، ومن بعد نشوفوا لا كويسون تاعها واحد 20 مينوت. عسو ولاش تبلي طابت من التحت اقلبوها ولا شعلوا لها من الفوق. دركا نحكموا لا بات فيتي اللي كانت طابت لنا نقسموها على 3 دي ريكتانغل يكونوا قد ودوك نروحوا لا بريباراسيون تاع لا كريم باتيسير اللي هي 1 دومي لتر تاع الحليب، تلت كيسان سكر وتلت كيسان مايزينا، ونديروا لهم شويه لافاني، وكي طيب نديروا لها اون نوازيت تاع لو بور، نخلطوهم كامل ونحطوهم فوق النار حتى يغلي ويعقد. مور ما طابت نزيدوا لها لا نوازيت تاع لو بور لا مارغارين، نزيدو نخلطوها بيان. لا ميثود بزاف سهله وتجي هايله. هيك نديرولو ان ساشي ولا ان فيلم اليمونتير ولا، ونخلو لا بريباراسيون تاعنا تبرد. دونك نولو لا بات فيتي اللي كنا خدمناها هنا. برك حكمت لا كريم باتيسير تاعي درتها في اون بوشادوي وراني ندير هكذا. هذه سي بور ليستيتيك، برك تقدروا ديروا نورمال. دوك نوريلكم كيفاش. نزيدو نحطو الطبقه دوزيام ونديرو لا ميم شوز، نعبزو عليها شويه باش تشد. هاوليك لو ريزولطا مور ما كملت، ونزيدو لا تروازيام كوش. سينو تقدروا تحكموا لا كريم باتيسير تاعنا وتمسحوها ديريكتومون، ونحطو لا دوزيام ولا تروازيام كوش. دوك نروحو للفوندون تانيك تري فاسيل. نحكمو كاس تاع سكر ونص كاس تاع الماء، نحطوه فوق النار، نخلطوهم ونحطوهم فوق النار حتى يعقد الخليط تاعنا. مور ما يبرد لنا بيان نضربوه بالباتور، والفوندون تاعنا راهو واجد.
تلقاو لو لين تاع لا فيديو في صندوق الوصف توجور. دونك نحكمو لو فوندون تاعنا، لازم تخدمو شويه رابيدمون خاطر الفوندون بالخف يشد روحو. نحطو اون كوش من الفوق تكون مليحه ونمشوه غير بشويه، مي لازم تكونوا شويه رابيد. انا لهنا كنت درت بالشوكولا دوبتها ومن بعد يبست ليت مع عاودت نحيتها كامله ما يبانوا لي تراس، ومن بعد عاودت حكمت الفوندون اللي قعد لي باردون، درت فيه اون كوييره كافي تاع الكاكاو وحطيته في اون بوش ادوي ونديرو دي تري كيما يبان لنا دوك في لا فيديو. ولا شفتو بلي تبوشه بان كوردون برك عاودو سرحه. ودوك نحكمو ان كوردون ونقعدو نديرو مع الاول دي تري للفوق ومن بعد للتحت. بعد دوك نديرو دي تري للتحت. C'est très simple et très facile. نتمنى تجربوا هاد الوصفه باسكو تجي هايله وماشي صعيبه. دوك كيما نشوفوا لي كوتي ما راهمش بيان هادوك من بعد نقطعوهم. هاو لو ميلفاي تاعنا مر موجد ودوك نقطعوه. راحوا غير بشويه. هنا كوم لا كريم باتيسير تاعنا بيان يشد روحها والفيتاج تاعنا جا بيان، دوك التقطاع يجي ساهل. برك قبل ما تقطعوا لو ميلفاي لازم نخلوه في الفريجيدير يسريبوز وتيبسنا ينبس لو فوندون تاعنا باش نقطعوه فاسيلمون. لو ميلفاي تاعنا مور موجود. Voilà le résultat final. Si ça vous a plu, n'hésitez pas à liker, à vous abonner et à allumer la cloche pour recevoir chaque fois qu'on poste une nouvelle vidéo.